اوكي، بسم الله. welcome back my dear followers. ان شاء الله موعدنا اليوم مع lesson 4 unit 4 weekend 4 today يعني weekend 4 unit 4 lesson 4. اذا هو درس مميز من اسمه. اوكي let's get started. هو درس بسيط جدا وسهل. اوكي طيب، زي ما احنا شايفين هنا يا شباب، الصوت حقتنا اليوم صوت ايش؟ صوت سبا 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 سبا. صوت السبا ده يا ولاد صوت ايش؟ س. شايفين؟ ايس. بكتب البي طبعا، انتوا عارفين حرف السكاندنج. سبا با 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 سبا. سبايدر. Spider. Over there, mister. I see a spider over there. شفت سبايدر هناك. طب ممكن أيضا كلمات أخرى زي الكلمة هذه سبرين. سبرين. الله الأستاذ، ليش ما تقول سبرينج؟ يعني لا، هو النطق الحديث بيقول لك إيه؟ سبرين. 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 اوكي. سبورت، كلنا طبعا بيحب مين؟ سبورت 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 سبورت. طبعا فاكرين البي يا ولد؟ هذه بي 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 بي. سبرينج سبورت سبايدر سبايدر. طيب الصوت اللي بعده صوت السوا سوا سوا سوا. سواتر. سوا سوا سواتر. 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 سواتر اللي هو السويتر ده. سواتر. اوكي. سواتر. سواتر. سوا سوا سواتر. طبعا ما بنقولش عليه سويتر. لا، سواتر. سواتر. طيب المرجحه اسمها ايه يا اولاد؟ يلا اكتب لكم بلون تاني جميل. swing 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 swing. اوكي. طب الاوزه الجميله دي، هذا احنا في مصر بنقول عليها وزه. سو كان اوزه باللغه، يبقى سوا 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 سوان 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 سوان. احفظ الكلمات هذول يا ابطال. spider وسواتر وسبرينج وسبورت وسوينج and swan. swan. طيب الجزئية الثانية يبقى هنا كان بيعلمني صوتين جميلين جدا، صوت سبا وسوا. سبا وسوا خلاص أنا عرفتهم، ما عنديش أي مشكلة فيهم. صوت سبا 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 وصوت سوا سوا سوا. spider sweater spring sport swing swan. اوكي. طيب الصفحه الثانيه بتعلمني درس جميل جدا. بتراجع معايا ايه يا اولاد؟ حرف الايه؟ حرف الاي. ايه هو في ايه خلي بالك، عشان احنا بنغلط فيه دايما. حرف الاي بنطقه اي اللي هو اي. الاي يتنطق اي ها، والاو يتنطق او واليو يتنطق ا ا. يبقى ا اي اي او ا. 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 طيب يلا يا ابطال. افانيدي. افانيدي يعني يوم ممتع وجميل. فات كات فات كات سات on مات. A fat cat sat on a mat. تحدي طبعا انك تطلعها بسرعه. A fat cat sat on a mat. هي كده انك تطلعها بسرعه يعني. A fat cat sat on a mat.
كيف هنا تتدرب صوتك على صوت صوت يا ولاد، صوت صوت شايفين؟ أفات كات سات اون امات. طيب يعني القطة الدبة هذه السمينة دي هذه جلست على السجادة، ما يعني الفرشة أو السجادة هذا. طب هنا فات، وقعد يقول لي هن، لا هي هن هن هي هن. sat on هذه المصيبة. كل نقول بن، لا بني غلط يا أولاد، الله يسعدكم ما نقول بن معناها دبوس. شايفين دبوس؟ بي اي ان يعني بن، يعني دبوس. لكن بي بين يعني هي يا أولاد قلم. يبقى نقول دي بن يعني دبوس، بين. طيب بعديها أفات فوكس أفات فوكس، يعني الثعلب السمين هذا. sat in a sat in a box. يجلس على ايه؟ على البوكس ده اللي هو ايه؟ اللي هو يا ولاد هذا الصندوق. طب اخر شيء and a fat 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 bug يعني الحشرة هذه. sat on a rug. يبقى عندنا bug وعندنا يا اولاد rug. طيب اخر شيء هذول الارقام نقراهم بسرعه. طبعا احنا عرفنا ان نقرا خانه العشرات ازاي، يعني 80 بجيب الرقم واضيف كلمه تي تي تي، يعني هذه تبقى 81 73 56 68 مش 8 68 70 66 66 43 50 69 62 55 90 78 82 48 مش 8 76 57 44 84 62 59 98 79 47. Oh, I am finished. وبهذه نكون وصلنا لنهاية الدرس الرابع، وإن شاء الله نلتقي مجددا مع الدرس يونت 5، وإن شاء الله نلتقي معها قريبا بإذن الله. See you later. Don't to say. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.